خاتم النبيين شفيع المسلمين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رات العاشقين أخلاق المشتاقين شمس العارفين أسراد الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الأرمين وأمين الوطن وسيدتين في الدارين صاحب قرب وسيد قارود نبي المشرقين ونبي المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى ثقلين أبي الموصل محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ لنا بكماله وشفى الرجال بجماله أسلت جميع خصاله صلوا عليه وعليه وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا